الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم بارك لنا. اللهم بارك لنا. اللهم بارك لنا. اللهم بارك في رزقنا. اللهم بارك في أعمالنا. اللهم بارك في حسناتنا. اللهم بارك في رزقنا. اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم تقبل منا تلاوتنا وتقبل منا صيامنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. اللهم ارحم أحوالنا ولا تنظر سوء أعمالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا رحمن الدنيا والآخرة يا وارثنا يا مولانا يا ربنا يا خالقنا يا رازقنا يا مالكنا يا مولانا يا مولانا يا مولانا يا مولانا في الدنيا والآخرة. اللهم إنا
سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء وترك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نعوذ بك من شر حاسد إذا حسد. اللهم إنا نعوذ بك من الشياطين من الجن والإنس من الجن والإنس من الجنة والناس من الجنة والناس. رب زدنا علما ربنا زدنا علما. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. اللهم ارحمنا يوم القيامة. اللهم اغفر لنا يوم القيامة. اللهم كبر قبورنا بالقرآن. اللهم نبر صدورنا ووجوهنا بالقرآن. اللهم نبر قبورنا بالقرآن. اللهم إنا نعوذ بك من ظلمات القبر ونعوذ بك من وحشة القبر ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب النار. اللهم أنت أرحم الراحمين. أنت خير الراحمين. أنت خير الراحمين. اللهم ارحمنا بتلاوة القرآن وبصيام رمضان. اللهم ارحمنا ولوالدينا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولتلامذتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم احشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم اشف أرواحنا. اللهم اشف أجسامنا. اللهم اشف قلوبنا واشف قلوبنا واشف كل أمراض واشف كل مريض ومريض. يا حي يا قيوم يا رحمن يا حنان يا حنان يا رحمن يا منان يا رحمن يا ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا ذا العرش المجيد يا ذا القوة المتين. أنت الرزاق أنت الرزاق أنت الرزاق ذو القوة المتين. أنت الخالق أنت البارئ أنت المصور. يا عزيز يا حكيم يا كريم يا كريم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين.